نعم، قناة طيور الجنة إذا لم يكن فيها خروج للنساء البالغات أو الموسيقى المحرمة المعلومة، فلا يجوز الاستماع إذا كان فيها شيء من ذلك. أما إذا خلت منه فلا حرج في هذا. وموضوع الدف واستخدامه في غير العيدين هي محل خلاف بين أهل العلم، وقد أفتى الشيخ محمد بن تيمية رحمه الله بجواز ذلك في مثل العرضات وغيرها. وكذلك يا شيخ الإسلام رحمه الله ابن تيمية في كتاب الاستقامة فإنه قال ويجوز ضربه في العيدين وفي النكاح وقدوم الغائب ونحوها. نعم. هذا لفظ عبارته رحمه الله. فإذا كانت الدفوف لا تشتمل على الطبول المحرمة كالطبول المخصرة والطبول المغلقة الطرفين التي تصدر طنينا، نعم، فلا بأس بها إن شاء الله. نعم. محمد من السعودية.